السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم تلاميذ الجدل المشترك. اليوم إن شاء الله غنشوفو التصحيح ديال نموذج الفرض رقم واحد في الدورة الأولى ديال الفيزياء والكيمياء. إذا بالنسبة لهذا الفرض ما خصناش نستعملو آلة حاسبة قابلة للبرمجة، وكذلك ملي غادي نخدمو خصنا ضروري نعطيو التطبيق الحرفي قبل التطبيق العددي. إذا غادي نبداو بالتمرين الأول، يعني في لاشيمي 7 نقاط، دايما تتكون 7 نقاط، وبالنسبة للفيزياء تكون 13 نقطة. السؤال الأول هو ديفينيغ اون اسبي شيميك، بمعنى التعريف ديال النوع الكيميائي. بطبيعة الحال النوع الكيميائي شنو هو؟ سي ان انسومبل ou bien on appelle l'espèce chimique un ensemble constitué d'entités identiques، يعني هو مجموعة من الوحدات متماثلة، مثلا يتجمعوا عندنا بزاف ديال الجزيئات ولا ذرات ولا شي حاجة، المهم متماثلة. حنا شفنا هادشي في الدرس. السؤال الثاني كومبليتيو طابلو سويفون، يعني غنعمرو هاد الجدول. عندنا لا بريزونس دو لو، كيفاش تنعرفو واش كاين الماء في واحد الحاجة، وكذلك كيفاش نعرفو واحد الحاجة واش فيها الجليكوز. بطبيعة الحال تنستعملو هاد التيست اللي هو السلفات دو كويفغ، غنضغط اللي هو كبريتات النحاس اللامعي، واللون ديالو هو ابيض، يعني مسحوق ابيض. وهنا لا ليكور دو فيهلين. اذا ملي غنضيفو هادو، مثلا بغينا نعرفو واحد الحاجة واش فيها الماء، تنهزو واحد شويه د السلفات دو كويفغ غنيض وتنزيدوها فوق من هاديك الحاجه. دونك الا كانت عندنا لا بودغ بلونش، هاد لا بودغ اللي هي بيضاء ورجعات زرقاء، تنقولوا راه كاين لو. اذا الريزلتا هو لا بودغ بلونش يبلوي. وبالنسبه لا ليكور دو فيهلين، تنضيفو ديك الحاجه في، تنهزو واحد شويه د لا ليكور دو فيهلين هو سائل، تنديرو في الانبوب، وتنضيفو ديك الحاجه اللي بغينا نعرفو واش فيها الجليكوز، وتنديرو التسخين. Donc par chauffage, en présence de glucose, NaU, donne une coloration rouge brique. إلا كان هذاك اللون ديال لا ليكور دو فيلين تغير وعطى لون أحمر أجوري، كنقولو راه كاين glucose. هنا compléter avec un ou plusieurs mots. Une espèce chimique présente dans la nature est une espèce chimique، واحد l'espèce اللي كاينة في الطبيعة تنسميوها naturelle. Une espèce chimique fabriquée par l'homme est une espèce chimique synthétique، يعني مصنوعة من طرف الإنسان. وكاينة une espèce chimique fabriquée par l'homme et qui n'existe pas dans la nature، كاينين شي حوايج تيصنعوهم الناس ولكن ما كاينينش في الطبيعة، هادي تنسميوهم artificiel. ولكن بحال سانتيتيك راه تقدر تكون في الطبيعة وصنعها الإنسان، يعني المثيل ديالها. دونك هذا سميتها سانتيتيك وهذه ارتيفيسيال. هنا غنعمرو الجدول. remplir le tableau suivant en mettant une croix sur la case convenable. هنا عندنا دي اسبيس شيميك، وهنا غنشوفو واش هاد لي سبيس شيميك سي دي اسبيس شيميك اورغانيك زعما عضويه، ولا ان اسبيس شيميك انورغانيك ماشي عضويه. دونك حنا باش غادي نعرفو، غنعرفو فقط بان اسبيس شيميك اورغانيك contient des atomes contient atomes d'hydrogène et de carbone، تيكون فيهم الكربون والهيدروجين معا. بحال مثلا لوميتان راه فيه سي وفيه اش، دونك سي une espèce chimique organique. ثم ان HCl ما فيهاش الكربون وما فيهاش الهيدروجين، فيها الصوديوم وفيها الكلور، دونك هادي سي با une espèce chimique organique، دونك هادي inorganique. بالنسبه الكحول دائما هما تيكونوا دي زيسبيس شيميك اورغانيك، تيكون فيهم الكربون وتيكون فيهم الهيدروجين. البارتي الثانيه اكستراكسيون اي سيباراسيون. لو جينول est un arôme contenu dans les clous de girofle. Il peut être extrait par un montage présenté sur le document ci-dessus. هنا لي كلو دو جيروفل هما دوك حبات ديال القرنفل. اذا هنا غادي نحاولوا نستخرجوا منهم لاغوم، يعني لاغوم واحد الرائحه كاينه في هذيك الحبات، وبالتالي تنستعملوا هذه التقنيه هذه. ليسونسيال هو نومي سات تكنيك ديكستراكسيون، يعني ملي تنشوفوا هذا الرسم هذا تنسميو هذه التقنيه هيدرو ديستيلاسيون، سميتها هيدرو ديستيلاسيون. دائما هاد الشيما هذا راه ديال لي ديستيلاسيون. نومي لي ديفيرون بارتي دو مونتاج. دونك هنايا بالنسبه لهنا تيكون عندنا انشوف بالون هو واحد رقم واحد، وبالنسبه لجوج
رقم 2 هو هذا البالون، يعني على حساب هاد السهم هذا الا كان ماشي لهاد البالون هذا لهاد هادي اللي دايره بحال هاد الشكل هذا سي ان بالون. وبالنسبه ل 3 هذا سي ان تيرمومتر تنعبروا به درجه الحراره ديال الخليط. وبالنسبه ل 4 سميتو لو ريفريجيرون مبرد هو هذا رقم 4. 5 كاينه هنا اونطري دو لو وهنا السورتي دو لو تياد، ومجموعين هنا في واحد الرقم، دونك غنقولوا اونطري اي سورتي دو لو. ومن طبيعه الحال 6 هو واحد الكاس تنديروه هنا مخبار ولا شي حاجه، دونك سميه نتا بيشير، سي ان بيشير كاس. وهنا لي كلو دو جيروفل هادوك الحبات ديال القرنفل تيداروا هنايا هما هادو رقم 7. 8 ديستيلا، هذا هو قطارة بالعربية، يعني الماء الذي حصلنا عليه عن طريق عملية التقطير. يعني حنا شرحنا في الدرس كيفاش تتم هذه العملية، غادي ترجعوا تشوفوا الدرس راه فيه يعني مراحل مفصلة، حنا دابا غنجاوبوا على الأسئلة فقط. لو رول كيلي لو رول دو ريفريجيرون اي سولوي دو بيير بونس. بالنسبة لبيير بونس ملي تنديروا هاد العملية هادي، هاد التقنية ديال الهيدرو ديستيلاسيون تنزيدو لي بيير بونس، يعني سميتو حجر خفان ولا كدان، واحد يعني حجيرات صغار تيداروا في وسط من الخليط. شنو الدور ديالهم دابا هما السؤال. هنا نشوفوا بالنسبه للريفريجيرون، هاد لو ريفريجيرون هاد المبرد هذا شنو الدور ديالو. il condense ce mélange gazeux pour obtenir un distillat. دونك تيطلع عندنا واحد الميلونج غازو هنايا في هاد البلاصه هادي، دونك و تنديروا هاد المبرد علاش باش داك لو ميلونج غازو اللي داخل هنايا دغيا يرجع من الحاله الغازيه للحاله السائله وينزل باش يولي لنا الديستيلا. اذا نيشان فقط دابا تنعطيو راه هادشي مشروح في الدرس. بيغ بونس هادوك الحجيرات الصغار اللي تنديرو هنايا شنو الدور ديالهم. الدور ديالهم هو ريغولي ليبيليسيون ولا هوموجينيزي لو ميلونج، يعني تيكون مثلا هاد البلاصه هادي التحتانيه تتسخن بوحدها، وملي تنديرو دوك الحجيرات تيبقاو يتحركوا بمعنى تيوزعوا الحراره على الخليط ككل. هذا هو الدور ديالو. ثم غندوزو هاد ملي تنحصلوا على واحد ديستيلا هنايا، تنحصلوا على واحد ديستيلا هنا فهاد لو بيشير هذا، يعني مازال مخلط، يعني بغينا حنا نستخرجوا واحد لاغوم وكاين هذاك لاغوم ولكن راه معاه الماء ومعاه شي مواد اخرين، دونك باقي ما كملناش العمليه. دونك ملي تنديروا هاد العمليه ديال تنحصلوا على الديستيلا ضروري من عمليه اخرى اللي غنشوفوا هنايا. لي فاز اكوز اورغانيك دي ديستيلا، يعني داك الديستيلا فيه واحد لا فاز اكوز وواحد لا فاز اورغانيك، سون تري ديفيسيل ا سيباري، يعني مخلطين بجوج ما يمكنناش يعني دغيا نخرجوا واحد من الاخر. باغ اون سامبل ديكونطاسيون، دونك خصنا ضروري نديرو واحد ديكونطاسيون، دونك اون اكستراكسيون الي دان سولفون اي نيسيسير. صافي، دونك ملي تيكون عندنا هاد الخليط هذا، هاد الديستيلا فيه ديك لا فاز اورغانيك اللي بغينا منها حنا داك الماده اللي بغينا نستخرجو، وفيها كذلك لا فاز اكوز الماء، فيها الماء كذلك. دونك حنا ضروري بغينا حنا غير ديك لا فاز اورغانيك نخرجو منها ديك الماده اللي بغينا. اذا شنو تنديرو واحد ديكونطاسيون، ولكن باش نديرو الديكونطاسيون خصنا واحد سولفون سميتو سولفون اكستراكتور. دونك نشوفو هنا السؤال واحد علي دي دوني du tableau choisir le solvant approprié pour l'extraction de l'eugénol. Justifiez votre réponse. L'eugénol هي واحد الماده تنقلبوا عليها اننا نستخرجوها من دوك لي كلو دو جيروفل. صافي، هاد الماده اللي تنقلبوا عليها باش نستخرجوها سميتها لوجينول. دوك شنو غنديرو سولفون اكستراكتور باش نختاروه كاينين 3 ديال الشروط حنا راه قلناهم في الدرس. لو سولفون doit être non miscible à l'eau، يعني داك السولفون اللي غنختارو باش نديرو به استخراج خصو ضروري ما يكونش قابل للامتزاج مع الماء، هذا الشرط الاول. ثم l'espèce chimique à extraire doit être plus soluble dans l'eau dans le solvant extracteur que dans l'eau. بمعنى مثلا حنا شنو بغينا نستخرجو باش نمشيو نيشان المأكول، هنا بغينا نستخرجو لوجينول هو اللي بغينا نستخرجو. دونك هاد لوجينول خصو يكون اكثر ذوبانيه في لو سولفون اكستراكتور اللي غنختارو على الماء، واضح.
وخص هداك لو سولفون اللي غادي نختارو ما يكونش ميسيبل الو، واخا حنا نمشيو واحد واحد. دابا ها هو لو ماشي مشكل. عندنا هنايا لي سولفون، عندنا الديكلوروميثان وعندنا الكول، يعني غنختارو هذا ولا هذا. ولكن غادي نشوفو حنايا بالنسبه للشروط، هاد لو سولفون اكستراكتور اللي غنختارو ما خصوش يكون ميسيبل مع لو. بالنسبه لهاد الكول هذا الا مشينا لهنا راه تلقاو توتالمون ميسيبل، ها هي ميسيبيليتي الو، دونك هذا ما يمكنناش نختاروه، هذا غنشطبو عليه. وهذا راه نو ميسيبل تيحقق لينا الشرط الاول. وخاص تاني هاد اللوجينول هذا يكون بلي سوليبل في داك السولفون اكستراكتور كو دون لو. بالنسبه لهاد اللوجينول راه تري بو سوليبل، يعني غير شي شويه، ولكن راه تري سوليبل في هذا وفي هذا. ولكن هذا ما غناخدوش، علاش؟ لانه توتالمون ميسيبل الو، دونك غناخدو هذا اللي نو ميسيبل افيك لو. اذا باش تجاوب على هذا السؤال خصك ضروري تعرف هاد الشروط، يعني يقدر ما يعطيوكش كاع هاد الخانه، كل ما عطاوناش هاد الخانه كلها ما عطاوهاش لنا، غنشوفو غير هنا صافي. دونك غنشوفو هادي وهادي ما يمكنش، دونك ما يمكنش غير من هادي وهادي صافي. ضروري نعرفو لا ميسيبيليتي افيك لو. اذا بالتالي غادي نختارو لو ديكلوروميثان هو اللي غنختارو، علاش؟ لانه نو ميسيبل avec l'eau. Pour réaliser cette extraction, on utilise un appareil particulier donné son nom. Le nom de l'appareil se met en pour la décompter. حبابة التقطيع. Dessiner cet appareil en indiquant la position de chaque phase à la fin de décomptation. Au légion donne le schéma justifie votre réponse. بالنسبة لا densité ديال لو راه كاينة في الجدول هي واحد، وبالنسبة لا densité دو ديكلوروميثان هي 1.33 راه كاينين في الجدول صافي مزيان. دونك هنا تنعرفو حنا اللي عنده كثافه صغيره هو اللي تيطلع الفوق. دابا ملي غنخلطو داكشي ونديروه في هاد الحبابه ديال التقطير، اللي عنده كثافه صغيره هو اللي غيطلع الفوق. دونك شكون اللي عنده كثافه صغيره هو لو تيتسمى لا فاز اكوز. وبالنسبه لهذا اللي فيها الديكلوروميثان تيتسمى لا فاز اورغانيك. دونك شكون غيكون الفوق من طبيعه الحال هو لا فاز اكوز، وهنا غتكون لا فاز اورغانيك لتحت. دابا ندوزو للتروازيام بارتي سي لا كروماتوغرافي. On réalise la chromatographie de trois corps A, B, C. Le chromatogramme ou le chromatogramme obtenu est le suivant. Quels sont les buts d'une chromatographie? Donc les buts permet de séparer et d'identifier les espèces chimiques présentant dans un mélange homogène. يكون عندنا واحد خليط متجانس باش نستخرجوا لي زيسبيس شيميك اللي كاينين في هذاك الخليط، نستعملوا لا كروماتوغرافي باغ كوش مانس صافي. دونك هذا خصنا نحفظوا هذا اللوغو هذا خصنا نحفظوه. فيت لاناليز دي كروماتوغرام. دونك لاناليز اللي غنديرو شنو هو؟ تنلاحظوا باللي بي و سي سون دو كور بور. بالنسبه لبي مع سي راه سو سون دو كور بير، علاش؟ لان فيهم غير ان سول طاش. هاد السي هذا فيه واحد لاطاش وهاد البي هذا فيه واحد لاطاش، دونك سو سون دي كور بور. الا فيهم واحد الحاجه وحاجه وحده دونك تيتسموا كور بور. ولكن بالنسبه لا هاد هذا سي تان ميلونج، علاش؟ لان فيه 13 المهم فايتين جوج، غير يفوتوا جوج ديال لي طاش تنقولوا سي با ان كور بور، دونك سي تان ميلونج. ولا تنقولوا كور كومبوزي، يعني ماشي فيه شي حاجه اخرى، كومبوزي دو كيلكو شوز. هنا لو كومبوزي ا دابا راه باقيين في التحليل، دابا تنحللوا هاد الكروماتوغرام. لو كومبوزي ا هاد لو كومبوزي هذا contient le corps B et le corps C. donc contient le corps B كذلك le corps C. دونك ها هو علاش؟ لان تنشوفوا هاد البقع اللي كاينين في ا راه كاينه وحده اون فاس في نفس لا اوتور مع النقطه اللي كاينه في بي، وكذلك واحد النقطه كاينه اون فاس مع هذه. دونك تنستنتجوا ان هذا راه فيه بي وفيه سي. دابا هذا هو التحليل صافي. هنا السؤال الثاني ولا الثالث دوني لا ديفينيسيون دي رابور فرونتال. لو رابور فرونتال شنو هو؟ سي لا ديستانس باركوري بار لو كور ديفيزي بار لا ديستانس باركوري بار لو سولفون او إليون صافي. دونك هنا مثلا هذا الا بغينا لو رابور فرونتال ديال هاد النقطه هذه تنعبروا شحال باش طلعت،
انطلاقا من خط الوضع، هذه سميتها لا لين دو ديبار، شحال باش طلعات، وتنقسموها على لا ديستونس باركوري باغ لي ليون. لي ليون هي من هاد لا لين دو ديبار حتى لو فرون دو سولفون، من هنا حتى لهنا نيشان، هي لا ديستونس باركوري باغ لي ليون. Calculer le rapport frontal de chacune de tâches données par B et C. Donc, il a pris la tâche pour la tâche B, تنديرو le rapport frontal سميتو RF، تنديرو H صغيرة على H كبيرة. دونك بالنسبة ل B فين هي la tâche B هي هادي، تنشوفو شحال باش طلعت حتى لهنايا، صافي من هنا من هاد لا لين دو ديبار حتى لهنايا هاد البلاصة. دونك هنا عطاونا واحد السلم 1 سنتيمتر هنا، ومن هنا لهنا 1 سنتيمتر، ومن هنا لهنا 1 سنتيمتر، دونك هي 3 سنتيمتر هاديك اش صغيرة. وتنقسمو على لا ديستونس باركوري باغ لي ليون. لي ليون راه هو المسافة بين خط الانطلاق مع لو فرون دي سولفون، دائما هادي ما تتغيرش على حسب التمرين كله ما تتغيرش. دونك غنحسبو من هنا من هاد البلاصة 1 2 3 4 سنتيمتر، نقسمو على 4 دونك عطاتنا 0.75 وما عندوش الوحدة. بالنسبة لاطاش سي، لاطاش سي غنعبرو هاد المسافة اش صغيرة من هنا لهنا، حيت النقطة اللي كاينة في السي طالعة بهاد المسافة هادي، وشحال فيها 1 سنتيمتر 2 سنتيمتر، ها هي 2 سنتيمتر، وغادي نقسمو على من هنا لهنا، دونك هي 4 سنتيمتر، دونك 2 على 4 هي 0.5 لو رابور فرونتال. دونك هنا الى يقدر يسولونا ثاني واحد السؤال يقولك واش بي و سي شكون فيهم اللي اكثر ذوبان في داك لي ليون. من طبيعة الحال اللي تيطلع بزاف هو اللي اكثر ذوبان غيكون هو هذا هو بي. دابا ندوزو للفيزيك، دابا نشوفو الفيزيك والبارتي الاولى لي زاكسيون ميكانيك. عندنا هاد التمرين حاولوا تقراو هادشي هذا. السؤال الاول faire le bilan des forces appliquées sur la boule. هاد لابول هادي زعما قالوا لنا نجبدوا شنو هما القوى اللي مطبقين عليها. بطبيعة الحال تنديرو دائما مجموعة المدروسة سيستيم ايتوديي سي لابول. لابول يسومي تخضع هذه الكرية الى، بطبيعة الحال اي جسم تيخضع للوزن ديالو اللي هو بي سون بوا. تنرجعو للسطر اف لا فورس مانيتيك، كاين هاد المغناطيس تيجر هاد لابول هادي، ثم كاين عندنا لا فورس ديال هاد لو فيل الخيط، يعني القوة مطبقة من طرف الخيط. وبالنسبة لهادي لا فورس مانيتيك هما عطاونا في التمرين بلي سميتها اف، وبالنسبة للخيط راه دائما تنديرو تي، وبالنسبة لو بوا راه تنديرو بي الوزن. صافي هذا هو فيغ لو بيلون، ولكن ما نساوش دائما تنحدو المجموعة المدروسة. دوني لي كاركتيرستيك دو بوا كور يعني بوا دو كور. كاركتيرستيك مميزات ديال الوزن هاد الكرية هادي. بوين دابليكاسيون هو الجي مركز ثقل الكرية. لا لين داكسيون اللي هي خط التأثير، لا دغوات فيرتيكال باسون باغ جي هي المستقيم العمودي المار من الجي، ثم لو سونس المنحى من الجي نحو الأسفل. هادو كاملين تيتحفظوا، اللي تيتبدل هو الشدة غادي نحسبوها كنديرو بي تساوي ام فوا جي. وبالنسبة للكرية راه الكتلة ديالها هي 0.2 كيلوغرام، وغادي نضربوها في الجي هي 10 هي 2 نيوتن. Classifier les forces agissant sur la boule, complétez le tableau suivant. Donc غنعمرو هاد الجدول. لي فورس اللي هما مطبقين على الكرية كاينة بي وكاينة اف وكاينة تي. بي راه هي 100 poids، اف لا فورس مانيتيك، تي سي لا فورس ابليكي بيان لاتراكسيون دو فيل. بالنسبة لهنا عندنا دو كونتاك، هنا وحدين دو كونتاك، وحدة اللي كاينة دو كونتاك هي ديال الخيط، وهادو كاملين بالنسبة لبي راه سيتين فورس ا ديستونس، الوزن ديال الكرية فورس ا ديستونس غنديروها هنا على ما هنا. وبالنسبة للاف سيتين فورس مانيتيك، هاد المغناطيس تيطبق قوة عن بعد حتى هي ا ديستونس. وبقات لينا تي راه سيتين فورس دو كونتاك، هي قوة تمس وبالضبط لوكاليزي مموضع ماشي ريبارتي. السؤال ولا التمرين الثاني في اكسيون ميكانيك. On considère un corps solide de masse M égale à 410 grammes au mouvement sur un plan horizontal entraîné par une force F. Donc هنايا هاد الجسم هذا جرى واحد القوة F
كاين واحد الجسم اخر معلق هنا الى اخره، وغادي يجرى لينا هذا بواحد القوه اف. فيغ لو بيلون دي فورس ابليكي سور لو كور اس، نفس الشيء تنديرو سيستيم ايتوديي هو لو كور اس، والمجموعه المدروسه هو هذا الجسم اس، و لو كور اس ولا حيدو هاد بول حيت هي غير درت كوبي كولي لهاديك الاولى. دونك لو كور اس، لو كور اس ما كايناش هادي، سومي ا سون بوا بي سون بوا، الوزن ديالو حيت واخا محطوط هنا راه كاين الوزن ديالو. كذلك ار لا رياكسيون دي بلون اوريزونتال، هاد لو بلون اوريزونتال هذا اللي فوقاش ماشي راه تيطبق واحد القوه تنسميوها ار لا رياكسيون دي بلون اوريزونتال. ومن طبيعه الحال كاينه لا فورس لا طونسيون دي فيل، هاد الخيط هذا مطبق واحد القوه، يعني هذيك القوه اللي جرى الجسم سميتها اف. ماشي مشكل، هادشي ساهل ديال جرود القوى. هنا السؤال لو كونتاكت entre le solide et le plan se fait-il avec son frottement؟ زعما هاد الجسم هذا هل هو ينزلق بدون احتكاك ام بوجود احتكاكات؟ حنا باش غادي نعرفو، غادي نعللو الجواب ديالنا تنشوفو هاد اغ هادي الا رجعتو للدرس. ملي تيكونوا احتكاكات مهمله تتكون اغ عموديه على السطح، تتكون عموديه تنرسموها عموديه. ولكن ملي تيكونوا احتكاكات تتكون مائله، وبالضبط الميلان ديالها تيكون في الجهه المعاكسه لمنحى الحركه. دونك الجسم كان غادي هكا، هي غادي تكون مائله للجهه الاخرى، هي هذه زعما بحال الله راه هي تتعرقل الحركه ديالو نحو الخلف. دونك غادي نعللو الجواب ديالنا، غنقولوا لو كونتاكت في افيك فروتمون كار لو فيكتور ار ني با نورمال. نورمال هي عمودي، كل لقيناه مرسوم بحال ما هكايا هاد ار هادي غادي نقولوا راه لو كونتاكت سو في سون فروتمون يعني بدون احتكاك. ولكن ملي تلقاوه مائل راه تنقولوا افيك فروتمون. Sachant que l'intensité de la composante normale de la réaction Rn تساوي 4 نيوتن، إذا هاد السؤال نيشان ملي تعطيونا Rn وتعطيونا Rt وتيقول لنا حسب الشدة ديال R، تنديرو هاد العلاقة، تنديرو R أس 2 تساوي Rn أس 2 زائد Rt أس 2. يعني إلا بغينا R تنحيدو أس 2 هنا وتندير جذر مربع لهادو، وتنحسب بالنسبة لهادي راه هي 3 ووحدة فيهم 4، وإلا درتي 3 أس 2 زائد 4 أس 2 غتعطيك 25 في الداخل ديال الجذر، وجذر ديال 25 راه هي 5. كالكولي لا فالور دو كوفيسيون دو فروتمون. كوفيسيون دو فروتمون سميتو كا دائما تنديرو كا تساوي علاقة في الدرس تساوي ار تي على ار ان، تنهزو ار تي، هاد ار تي هادي تنقسمو على ار ان صافي، هادشي اللي تنديرو. وبعض المرات هاد ار تي ما تعطيوهاش ولكن تعطيو اف تسميوها فورس دو فروتمون، ولا تسميوها لا كومبوزونت طونجونسيال، تسميوها لا كومبوزونت طونجونسيال، ولا تسميوها فورس دو فروتمون بحال هاد ار تي هادي بحال لا لقيتي اف مينوسكيل سماوها فورس دو فروتمون راه هي ار تي. دونك تنديرو اف على ار ان، هادي سميتها لا كومبوزونت نورمال مركبه منظميه. ولكن هادشي في الدرس غادي نحط لكم الرابط ديال الدرس راه مشروح فيه هادشي وبالتفاصيل. دونك بالنسبه هادي 3 هادي 3 وهادي 4، دونك هي 0.75. وهنا اون ديدويغ لا فالور دو لونغل دو فروتمون. لونغل دو فروتمون سميتها زاويه الاحتكاك، وعندنا علاقه في الدرس نيشان تنديرو طونجونت ديال في هي لونغل دو فروتمون تساوي كا، تساوي معامل الاحتكاك. ولا بغينا في تنديرو ارك طونجونت ديال كا. نتوما دابا مازال ما درتوش ارك طونجونت، هي الداله العكسيه ديال طونجونت، حنا غير خصنا نعرفو كيفاش نتعاملوا مع آلة حاسبه. الا بغيت نديرها تندير شيفت، تنورك على بوطون ديال الشيفت وتنورك على طونجونت، ثم تنورك على 0.75 هكا غدير. دونك غتلقى بلي في زاويه الاحتكاك هي 36.86. اشنا هي زاويه الاحتكاك؟ زاويه الاحتكاك هي الزاويه باش مايله هاد ار، دونك خصنا نلقاو هنا 36.86 هي هادي هي زاويه الاحتكاك. دابا غندوزو للتمرين الموالي، لا تراكسيون غرافيتاسيونيل ولا لا غرافيتاسيون يونيفرسيل. عندنا هاد الجدول الاول عطاونا واحد لا فالور وخصنا نردوها اون متر ميكرومتر، عندنا ميكرومتر، الا بغينا نحولها للمتر تنضربو في 10 أس ناقص 6. هادي قاعده
خصنا نحفظوا الجدول. وإلا بغينا ليكريتور سيونتيفيك ديالها راه هي اصلا ليكريتور سيونتيفيك، حيت كاينه 5.4 5.4 راه محصوره بين 1 و 10 مزيانه، دونك هي ليكريتور سيونتيفيك ديالها. الا بغينا اوردر دو غروندور تنشوفوا هذا 5.4 راه كبر من 5، دونك غناخدو هادي ونزيدو واحد في الاس. الا زدنا واحد في الاس غتولي هي 10 أس ناقص 5، حيت غتولي ناقص 5 زائد 1 هي عفوا ناقص 6 زائد 1 هي ناقص 5. بالنسبه للنانومتر، النانومتر راه خصنا نضربو، الا بغينا نحولو للمتر تنضربو في 10 أس ناقص 9 صافي، تنهزو هذا الرقم ونضربو في 10 أس ناقص 9 ونحيدو النانومتر باش تولي بالمتر. وبالنسبه للكتابه العلميه ديالها راه هي نيت، حيت اصلا هي كتابه علميه مكتوبه اصلا كتابه علميه. ولا بغينا لوردر دو غروندور تنشوفو هادي 2.5 راه صغر من 5، دونك تناخدو نيشان لوردر دو غروندور هي هادي، هي 10 أس ناقص 9. ثم السؤال الاول يعني في البارتي براتيك، دو بول دو بيتانك لون دو سونتر ا، المهم واحد جوج ديال الكريات، وحده عندها مركز ا والاخرى عندها المركز بي، وحده عندها الكتله ام ا هي هادي والاخرى عندها الكتله ام بي، بيناتهم واحد المسافه شحال 2.5 متر. السؤال الاول دوني ليكسبرسيون دو لا فورس اف دو غرافيتاسيون اكزيرسي بار لا بول ا سور لا بول بي، كالكولي سا فالور. اذا شباب نيشان الا بغينا لا فورس اف اللي مطبقها الجسم ا على الجسم بي تنديرو هي جي دائما، وتنضربو في الكتله ديال الجسم الاول مع الكتله ديال الجسم الثاني مضروبه ديالهم، ماشي مشكل تبدا بام بي مضروبه في ام ا ولا ام ا في ام بي ماشي مشكل، وتنقسموا على المسافه بيناتهم والاستثنان. هما عطاونا المسافه اونتر لور سونتر، لا ديستونس اونتر لور سونتر هي دي، هما عطاوها نيشان تنحطو دي والاستثنان. بالنسبه للجي راه هي 6.67 ها هي 6.67 10 أس ناقص 11. بالنسبه للكتله ديال الجسم ا هي 650 غرام، خصنا نقسموها على 1000 باش نحولوها للكيلوغرام، هي 0.65. وبالنسبه للكتله ديال الاخر هي 810 غنقسموها على 1000 باش تولي 0.81 باش تولي بالكيلوغرام، ونقسمو على 2.5 والاستثنان هي اصلا بالمتر، ما كاين لا تحويل لا والو، دونك العمليه خرجت 5.16 أس ناقص 12. هنا غنستنتجو علاش مثلا تتلقى الاجسام في الحياه اليوميه تتلقى كره حدا كره في التيران وما تتجروش بعضياتهم، علاش؟ لان هذيك القوه ضعيفه بزاف 10 أس ناقص 12، يعني هادي راه 650 غرام وهادي 810 غرام، يكون كاع كيلوغرام كل وحده ولا 2 كيلو ولا 3 كيلو تلقاوها صغيره، تتكون لي 10 أس ناقص شي حاجه اللي كبيره، دونك داكشي علاش ما تيبانش لينا داك التجاذب الكوني مع الاجسام الصغيره. لا بول بي exerce-t-il une force de gravitation sur la boule A؟ زعما هنا عطاونا هما في الاول قال لك راه هاد لا بول A تطبق قوه على لا بول بي، دابا جاو في السؤال الثاني قال لك واش لا بول بي حتى هي تطبق قوه على لا بول A. دونك حنا غنجاوبو نيشان ساهل السؤال. سولون لا لوا داتراكسيون يونيفرسيل، شنو تتقول هاد لا لوا؟ تتقول لنا راه الا كان جوج الاجسام كل واحد عنده كتله راه كل واحد تيطبق قوه على الاخر، اذا كل واحد تيطبق قوه على الاخر، اذا صحيح. سولون لا لوا داتراكسيون يونيفرسيل لي دو بول اكزيرس لان سور لوتر اون فورس، اذا هذا هو الجواب. وهاد لي دو فورس عندهم ميم انتونسيتي، حيت هما طلبوا منا باش نحددوا اف بريم. اف بريم زعما القوه اللي غادي تطبقها، حيت قال لك هنا سيوي الا كان الجواب ديال كوي دوني لا فالور اف بريم دو سات فورس، يعني القوه اللي مطبقاها بي على ا، وحنا راه عرفنا الا كانوا دوك جوج القوى راه تيكون عندهم نفس الشده، دونك اف بريم غتساوي اف ديك القوه اللي مطبقاها الكريه ا على الكريه بي راه تتساوي القوه اللي مطبقاها الكريه ا على الكريه بي، يعني داكشي متساوي. calculer le poids de chaque boule de pétanque. اذا بغينا نحسبوا لو بوا تنديرو بي تساوي ام جي. بالنسبه لا بول ا غنديرو الكتله ديالها في جي، الكتله ديالها هي 0.65 650 غرام، هي 0.65 كيلوغرام، ونضربها في 9.8 هي هادي. وبالنسبه للبي حتى هي نفس الشيء، نديرو الكتله ديالها في جي. دابا غنخدموا على الاجسام الكبيره شويه، يعني الارض مع لا لون مع القمر. دوني ليكسبرسيون دو لا فالور دو لا فورس غرافيتاسيونيل اف
exercée par la Terre sur un objet de masse posé sur le sol. هنا واحد لوبجي بوزي سور لو سول يعني محطوط على الارض. دونك الا بغينا القوه المطبقه من طرف الارض غنديرو اف تساوي جي في الكتله ديال الارض في الكتله ديال داك الجسم هي ام مقسومه على المسافه بين مركزيهما والسي اثنان. داك الجسم راه محطوط فوق الارض، يعني المسافه بين داك الجسم والمركز ديال الارض راه هو الشعاع ديال الارض هو ار تي والسي اثنان نيشان. Dans l'expression du poids P de cet objet en fonction de sa masse نيشان تنديرو P يساوي ام فوا جي زيرو. جي زيرو زعما على سطح الارض، ملي كيكون جسم على سطح الارض تنديرو جي زيرو زعما فوق الارض نيشان. اذا بي تساوي ام جي زيرو sachant que f تساوي بي dans l'expression de جي زيرو en fonction de واخا f هي هادي و p هي هادي، وقالوا لنا هنا بلي f تساوي بي. واخا الا كانت f تساوي بي بمعنى ان ولا بي تساوي f بحال بحال بي تساوي f. وشنا هي بي؟ غادي نحيد هاد بي هادي ونعوضها بام جي زيرو، هادشي ام جي زيرو، وغادي نحيد هاد اف ونعوضها بهادشي جي فوا ام تي فوا ام على ار تي وسي اثنان. صافي دابا غير درت التعويض، ولكن دابا غيبان لي واحد الاختزال. غنحيدو هاد ام هادي صافي ونحيدو هادي. شنو غيبقى لنا هنا الا حيدنا ام؟ غتولي جي زيرو، وهنا اش غيبقى جي فوا ام تي على ار تي وسي اثنان. صافي حنا جبنا جي زيرو. قال لي كون فونكسيون دو جي ها هي، ام تي ها هي، اخ تي ها هي لتحت. صافي مزيان حنا ربحنا النقطه ديالنا. باغ انالوجي اون ديدوير ليكسبرسيون دو جي ال. زعما باغ انالوجي زعما قال لك غير شوف هادي وتنتج منها ديال القمر. دونك هادي على سطح الارض تنديرو جي زيرو، وعلى سطح القمر غنديرو جي ال لا لون. زعما على سطح باش نميزو بيناتهم غنديرو جي ال، زعما على سطح القمر ماشي على سطح الارض. هادي على سطح الارض نديرو جي زيرو، وبالنسبه ديال القمر تنديرو جي ال. صافي ما غنبدلو والو، فقط غير باغ انالوجي. بحال هادي راه بحال هادي، ولكن هنا الكتله ديال الارض، هنا غتكون الكتله ديال القمر، وهنا ار تي ديال الارض، وهنا غتكون ار ال ديال القمر. هادشي بمعنى باغ انالوجي. اخر سؤال. l'intensité de pesanteur à la surface de la ligne est 6 fois plus faible que l'intensité de pesanteur à la surface de la Terre. Calculez la valeur de la masse de la ligne. هنا شنو قالوا لنا؟ عندنا جي ال تساوي جي فوا ام ال على ار ال اس اثنان. هادي يلاه جبناها من السؤال اللي قبل، وقالوا لنا بلي جي ال راه صغر 6 المرات من جي ديال الارض. يعني غناخدو جي ال ناخدو ديال الارض نقسمو على 6 هي جي ال. دونك هنا هاد جي ال هادي غنديرو بلاصتها جي زيرو على 6، جي زيرو سيغ 6 ها هي. دابا هاد جي ال هادي اللي كاينه هنا هادي غنعوضها بجي زيرو سيغ 6 ها هي جي زيرو سيغ 6 يقال جي فوا ام ال سيغ ار ال لا بيسونس 2. وبالتالي غندير جداء الوسطين يساوي جداء الطرفين. بالنسبه لجداء الوسطين هو 6 فوا جي فوا ام ال، 6 فوا جي فوا ام ال، والوسطين هو جي زيرو مع ار ال سي 2 جي زيرو فوا ار ال سي 2. صافي جداء هادي في هادي تساوي هادي في هادي، جداء الوسطين يساوي جداء الطرفين. ما درت والو، وانا بغيت هاد ام ال هادي غنخليها بوحده. ام ال غتساوي جي زيرو فوا ار ال سي 2 ها هي جي زيرو فوا ار ال سي 2، وغادي نجيب هاد 6 جي غنجيبها تحت من هادي تولي على 6 جي. وبالنسبه لجي زيرو هي 9.8، وبالنسبه لار ال هو هذا عفوا هو هذا 1740 كيلومتر. خصنا نحولوه للمتر غنضربوه في 1000، دونك غنزيدو ليه 3 الاصفار. الكل سي 2 ها هي ومقسومه على 6 ها هي 6، والجي راهي 6.67 10 ناقص 11، دونك غنلقاو 7.4 أس 22. وهذا مكان. وما تنساوش دائما تدعمونا بلي لايك وتبارطاجيو الاصدقاء ديالكم، وان شاء الله غدا ولا بعدو غادي يكون فروض اخرى هما هادو. كاين الفرض الثاني هو هذا، وكاين الثالث، وكاين الرابع ان شاء الله. وفقكم الله والى فيديو مقبل.